اكثر مقطع فيديو عجبني وراح يعجب 40 مليون عراقي. تعالوا خلينا نشاهد هذا المقطع الفيديو. والله العظيم احنا فخورين بيكم، والله العظيم، وخاصة هذا المقطع الفيديو اللي شفتوه، يعني من صدق، يعني من صدق انقهرت عليه والله العظيم. رغم اني فرحان وانا فايز، بس من شفت هذا المقطع الفيديو انقهرت، يعني حتى نفسيتي تعبت. يعني شوفوا ما عنده رجل، ما عنده رجل، وفرحان وشايل الرجل مالته الاصطناعيه وجاي يهوس بيها. شوفوا ايش قد فرحان لعد، شوفوا ايش قد فرحان من فاز العراق. وانتم يا المنتخب العراقي ابوس ايدكم، فرحونه فرحونه، مر الشيء بس فرحونه. يعني جاي تشوفون الفرحة العراقية، جاي تشوفون الشوارع العراق جاي يصير بيها هسه حاليا لو لا. والله العظيم احلى فرحه شفناها بحياتنا، وش قد احنا مظلومين، بس من انتم تفوزون نفرح وياكم اكثر واكثر. والله العظيم هذا المقطع الفيديو حيل دق بقلبي. تحياتي لك يا حبيب قلبي، والف مبروك الفوز. ولا تنسون حبايب قلبي حطوا لنا اللايك والمتابعة وحركه الاكسبلور، واي شيء ينزل جديد تلقونه بحسابي. لا تنسون تابعونا على انستغرام، الرابط حاط لكم اياه بالوصف. تحياتي لكم يا حلوين.